تحس ان في مشاكل حتى فنيه في النادي الاهلي. كولر لفتره كبيره يعني مش اقل من 3 4 5 ماتشات لا مش موجود مع الفرقه، مش اكتف مع الفرقه، مش حاسين بالفروقات الفنيه اللي هو بيضيفها في الملعب، مش حاسين بقراءه الملعب قراءه جيده من كولر، حاسين ان اللعيبه بتلعب لعب تعاوني. يعني النهارده انا عايز اكسب 1-0 خلاص انا هحاول ان انا اكسب 1-0 وخلاص على كده. امام عاشور بيضيع انفراد عند الجون، يعني انت النهارده داخل ماتش الهلال السوداني وانت كسبان 1-0 وهتروح تلعبه، صحيح هتلعبه في موريتانيا مش على ارضه ولا وسط جمهوره، ولكن الحظوظ موجوده، ونادي الهلال عمل عليك جيم كويس هنا وكان بيهاجم كويس جدا. فلا تامن لا تامن مكر كره القدم. يعني ممكن في لحظه تلاقي النادي الاهلي لا قدر الله لا قدر الله اتغلب بكره، وتلاقي ان كولر خلاص. يعني اولا تفكير ان كولر يمشي من النادي الاهلي ده تفكير موجود وده مطروح، والنادي الاهلي عنده كم سيفيهات من المديرين الفنيين كبير جدا وبيفاضل ما بينهم. وخد المعلومه دي مني ليك علشان ما حدش يقول لك النادي الاهلي هيستنى لما كولر ياخد بعضه يمشي هو بنفسه، او نشوف هنكمل لكاس العالم ولا مش هنكمل لكاس العالم. انا لو هتسالني حضرتك عن رايي هقول لك لا، كولر ما يكملش لكاس العالم بالطريقه دي وبالفنيات دي وبالاسلوب ده. لا، كولر ما يكملش مع النادي الاهلي كاس العالم للانديه. ممكن ناس كتير تستغرب وتتخض من الكلام اللي انا بقوله، ولكن انا بتكلم في مصلحه النادي الاهلي. انا ايه اللي يفرق معايا النهارده وجود كولر او عدم وجود كولر غير ان انا بفكر في مصلحه النادي الاهلي. فكولر لازم لو هو عايز يكمل مع النادي الاهلي لازم يقرا الجيم كويس جدا جدا جدا، حتى على مستوى اختيارات اللعيبه. انت النهارده تغييراتك مش موفقه تماما، بتعمل تغييرات احنا بنحس ان هي انت مش عايز تلعب السلس والطبيعي، انت مش عايز تلعب كل واحد في مكانه. لازم كل ماتش نفتكس افتكاسه جديده تضيع علينا مشكله او تعمل علينا مشكله، وتطلع النهارده ماتش الهلال السوداني 1-0. يعني انت كل حاجه متاحه وكل حاجه مش مضمونه. فان شاء الله باذن الله النادي الاهلي يكسب الهلال السوداني. وده على فكره يعني عايز اقول لحضراتكم على حاجه، الماتش ده مهم جدا لكولر. يعني ممكن كولر لو اتغلب في الماتش ده لا يعني 90% مش هيكمل معانا، 90% مش هيبقى موجود في النادي الاهلي. فاذا انت النهارده لازم لاعيبه النادي الاهلي يبقوا مركزين جدا جدا في الماتش. لازم النهارده ما يفكروش ايه اللي هيحصل في الادوار الثانيه، ما يشغلوش بالهم بالترجي ولا صن داونز ولا مين هنقابل. انا النادي الاهلي قابل اي حد، ما تخضش من حد، ما اخافش من حد، اجيب المكسب باي وسيله، ما عنديش